السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي ومتتبعي ومشجعي ومدعمي قناة فتح حسن تير في قناة الأهل والأصدقاء والأحباب، وتحية لخوتي المغاربة داخل وخارج أرض الوطن. تحية لباريور العرب والأفارقة اللي كيدعمونا ويشجعونا. كوم جو باس لو ريميرسيومون à tous les parieurs du monde qui nous encouragent. تحية وترحيب بالناس اللي ضافوا جداد للقناة. كنقول لكم اهلا وسهلا ومرحبا بكم وسط خواتاتكم وخوتكم في قناة الاصدقاء، قناة الاهل والاحباب، القناة اللي كنضحكوا كنشطوا كنفوجوا فيها، القناة اللي كنواسيو فيها بعضنا، القناة اللي كنصلوا فيها الرحم مع بعضنا، القناة اللي كنستافدوا فيها معنويا وماديا. اللي اول مرة غيشوف القناة ديالنا يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس بالكل باش يوصلوا منا كل جديد. اخواني اخواتي، دعمكم يهم القناة، ما فيها باس اللي يدخل يستافد معنا ويشوف الفيديو يضغط على زر الاعجاب، البصمة بالاعجاب الخوت، لي لايك باش تدعموا القناة، باش القناة تزيد تعرف ان شاء الله، باش اليوتيوب كل ما كتروا لي جيم كل ما يوتيوب كتوزع الفيديو كتنشرو مزيان باش تزيد القناة تعرف. دونك شجعوا القناة ديالكم ودعموها بلي جيم، ما تخليوناش نزيدو نتقاعسو اكثر من هاد التقاعس اللي درنا معاكم. لان الدعم والتشجيع راه هو اللي كيهز المعنويات ديال ليكيب وديال اخوكم فتح حسن. دونك الا ما كانش التشجيع وما كانش الدعم ما غتكون شويه ديال البروده من الطرف ديالنا، وغادي نبقاو غاديين في نفس السيستم، مره نديرو فيديو بحال هذا، ومنين توحشوا الاخوات والاخوان نتمناو حتى هما يكونوا كيتوحشونا ونقدروا نطلعوا نديرو شي لايف، لان ما نقدروش نبقاو غاديين بالطريقه اللي كنا غاديين بها بدون تشجيع بدون دعم. اما بالنسبه للخدمه ديالنا حنا، الخدمه ديالنا راه ما واقفاش. كيف ما كنقول لكم حنا عندنا مسؤوليات، عندنا التزامات مع الناس، مع لي زابوني ديالنا اللي كنشكروهم من هذا المنبر على الدعم ديالهم المادي والمعنوي وعلى الثقه ديالهم. كنقول لكم شكرا بزاف. دونك حنا كما قلت لكم الخدمه ديالنا راه ما واقفاش، حنا خدامين واخا ما نطلعوش او ما نديروش لي فيديو، حنا خدامين. ما الا شفنا شويه ديال التشجيع وشنا الدعم من القناه والليكيب اللي كنشكرها من هذا المنبر على داكشي اللي كدير، رحنا غنرجعوا للطريقه ديالنا والطبيعه ديالنا مع المتتبعين والمشاهدين، وما ديروهاش مني قلة الصواب، لان كما كنقولوا اللي حشم في اللي ضرو الشيطان غرو. دونك ما ديروهاش منا قلة الصواب، لان حاجه كضرنا خصنا نقولوها بكل صراحه، حيت كنشوفوا القناه ما كتبخل على المتتبعين والمشاهدين ديالها حتى بشي حاجه. اي معلومه توصلت ليها كتوصلها لهم بصدق وبامانه، يعني حيت حنا اصلا ما كما كنقولوا دائما شعار القناه الله يجيبها سمينه، وحنا ما كنخلصوا حتى واحد من جيبنا. حنا هادشي كنديروه تحدي، كنديروه حتى حنا كيعجبنا الدومين هذا، وكنبغيو نشاركو معكم اي حاجه توصلنا ليها، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى يجعلني مفتاح وسبب ربح لكم ان شاء الله، وغنكون جد سعيد. دونك دعموا القناه ديالكم وشجعوها باش تلقاوها دائما معكم. تحيه للجاليه المغربيه من هذا المنبر اللي كتدعمنا وكتشجعنا، وتحيه كذلك الاخوات والاخوان اللي كيتفاعلوا مع لي فيديو كيخليو لنا دي كومونتير. كنقول لكم شكرا بزاف، رغم ان الشكر قليل في حقكم.
غادي نرجعو نقولو لكم كي داز نهاركم اليوم، واستفدتو شويه، كيفاش جاتكم المعلومات اللي كانت في الفيديو. لا سيليكسيون كانت فيها لاريفي، لا بواط نوار كانوا فيها 3 نيميرو، لا ديرنيير مينيت و شوفال اكومباني جاو مع بعضهم. داك لو 3 كنا تبنيناه، مي تبنيناه كريسك، وقلناها لكم، قلنا لكم راه تو اوريان كيديسكاليفي بزاف، مي غادي نضحيو به ونتمنوا انه ما يخذلناش مي، وقلنا لكم راه تو اوريان. دونك راه تو اوريان فعلا. نتمنى، وقلت لكم راه الكورسه غتكون سهله، قلت لكم راه البونيس 3 راه الا خلص كاع يقدر يرد فلوسو، وفعلا راه زادوا 1-2 دراهم على فلوسو، تهلاو في عوض الله. على اي نتمنوا انكم تكونوا كتستافدوا شي شويه، وغادي ندوزو ان شاء الله، وغادي نمشيو. فكرتوني شنو قلت لكم على 12 و 16؟ كما ودي لو 12 و لو 16 راه خصهم يعني يترقاو في الترتيب، وفعلا لو 12 راكم شفتوها شنو دار. لو 16 كان عنده الروكيل ديال 50 متر، ورغم ذلك راه تبلاصا جا 5. بون على اي الملاحظات ديالنا كامله كانت في المحل ديالها. ولينا حشمنا. غادي نمشيو لو كانتي ديال لو 39 2021 اللي غادي يكون ان شاء الله في اوتاي ريونيون 1 كورس 1 سي دي هي التنقاز الخوت تحنقيز حنقزه يحنقيزو تحنقيز. 3600 غازون. لو سول غادي يكون كولون 4.4 لانديس بينيتروميتريك، يعني لا بيست غتكون كولونط مغيسه، و لانديس ديالها غيكون 4.4. دونك قلبوا على اللي يشوفوا اللي كيديروا الغيس غداين ان شاء الله، وعندهم لابتيتيد الاوتوي فايتين دايرين فايتين بلاصين فيه وكيديروا الغيس، قلبوا عليهم واخا يكونوا دي طوك لعبوهم. لاكورد غتكون ان شاء الله اغوش 16 بارطون، 16 ديال المتبارين اللي غيتنافسوا في الكورسات غدا على الساعة 1:10، يعني ميدي 50 الوحدة القسمين بالتوقيت ديال المغرب الزين الغزال الحبيب الجميل به بماليه. اتونسيون، لا لين دروات او لا لين داريفي غتكون قصيرة 250 متر ما بين الهير الاخر و البوان داريفي. دونك اللي يشوفوا اللي غينقزوا الهير الاخر راه ما بين 75 حتى 90% يقدروا يكونوا هما اللي غيكونوا في لاريفي، وخصوصا اللي عندهم لابتيتيد للغيس. اذا الملاحظه الاولى كتقول بان لا كورس غادا تكون ديابوليك. انديس دو ديفيكولتي 9، كورسه غتكون حمقى، مؤشر الحماقه 9. وكما تعودتوا معنا بلاتي اسمع راه ضروري هذا بصحتكم وراحتكم. كيف ما تعودتوا معنا، ملي كيفوت لانديس او المؤشر 8 الفوق كنلعبوا بالحيطه والحذر والذكاء، ونمينيميزيو في اللعب ديالنا باش تلجات الدقه كما كنقولوا تجي خفيفه شويه.
دونك غادي ننتقلو دابا لابواط نوار. Les quatre numéros de la boîte noire de la chaîne Fatiha Saint-Tirf pour le quintet du 39/2021 à Auteuil est comme suit. الأرقام: 4 للعلبة السوداء الخاصة بقناة فاتحة سانتيرف لخماسي يومه 30/9/21 كالآتي: 10 9 12 6 10 9 12 et 6. غندوزو دابا لا ديرنيير مينوت. قبل ما ندوزو ليها نعاودو نذكركم بلي جيم بالصباب الاعجاب الخوت لاشين. الله يجازيكم بخير، شجعوا القناه ديالكم ودعموها. راه غادي يكون واحد النويطات ان شاء الله في الاخر ديال الفيديو، نتمنوا انكم تستافدوا منهم، ان شاء الله. دونك لي لايك لي جيم الله يجازيكم بخير، شجعوا القناه ديالكم ودعموها بلي جيم. واللي عنده لي بوسيبيليتي باش يدير لا ديفيزيون، يعني يشارك الرابط ديال القناه لو لين ديالها مع لي بروش لي زامي ديالو، الله يكون مشكور من هذا المنبر باش القناه تزيد ان شاء الله تعرف. وبغيناكم توصلوها للرياده باذن الله، وهذا لن يتم الا بفضل دعمكم وتشجيعكم لها. ودائما كيبقى هذا فضلا من الاخوات والاخوان المتتبعين والمشاهدين، وليس امرا منا او من القناه. غادي نمشيو دابا ان شاء الله لا ديرنيير مينوت. لا ديرنيير مينوت لو نيميرو 9 رقم 9. لو شوفال اكومبانيي لو نيميرو 10 رقم 10. لي سوبليمونتير 3 et 4 3 4. Attention aux supplémentaires. إلا ساعدهم الحظ العمالة يجيو معانقين، بوركوا با. غادي نمشيو دابا لا سيليكسيون ديال لاشين. La sélection de 8 numéros de la chaîne Fatiha Saint-Tirf pour le quintet du 39/2021 est comme suit. الأرقام 8 لقناة فاتحة سانتيرف لخماسي يومه 30/9/21 كالآتي: 9 7 10 11 4 6 3 12. Je répète: 9 7 10 11 4 6 3 et 12. واللي جاب 12 يدوز. غادي نمشيو دابا لي شوفو سيربريز. لي شوفو سيربريز لو نيميرو 1 et 5. لي شوفو سيربريز 1 et 5. أرقام المفاجأة 1 5. Le petit numéro au-dessous des surprises, le numéro 15.
الرقم اللي كيكون صغيور تحت لي سيربريز، تحت الارقام المفاجئة، هو الرقم 15. غادي نمشيو دابا ان شاء الله la méthode du jour. La méthode du jour nous a donné deux numéros. Ces deux numéros, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée, sont comme suit. الطريقة النهارية عطينا جوج الأرقام. هاد جوج الأرقام يا واحد يا جوج يا تا واحد على لاريفي هما 11/4. إذا 11/4 يا واحد يا جوج يا ما تشوفو تا واحد. La méthode du jour nous a donné 11 et 4. Donc 11 et 4, soit 1, soit 2, soit aucun à l'arrivée. Attention à la méthode du jour. يلا الخوت البصمة اللي كيشاهد الفيديو ديالنا في هاد اللحظة هادي، في هاد اللحظة بصم القناة ديالك بالإعجاب. شجع القناة خويا أختي، شجعوا القناة ديالكم، الله يجازيكم بخير. بون غادي نمشيو للملاحظة الأخيرة. الملاحظة الأخيرة كتقول بأنه هناك احتمال كبير باش يكون ان سويفي à l'arrivée. دونك الملاحظة الأخيرة، إذا مشات الكورسة خدات الطريق ديالها الصحيح، ما كانوش لي زانسيدون، يعني كانت الأمور مزيانة، دازت كورسة بسلام، راه احتمال كبير باش يكون ان سويفي à l'arrivée. من فوق، من الوسط، من التحت، الله أعلم. دي هو، دي ميليو، أو دي با دي طابلو، الله أعلم. دونك قلبوا على لو سويفي، واش من 3 و2، واش من 4 و1، واش من 2 فارقهم 1، الله أعلم. دونك قلبوا على لو سويفي وقادوا لي جو ديالكم، والله يسر الأمور للجميع. دونك غادي ندوزو دابا ان شاء الله، وغادي نمشيو للنويطة الأولى. النويطة الأولى كتقول بأنه النيميرو 6، الرقم 6، با د فيمي سون فو. الرقم 6 ما كاينش شي عافية بلا دخان، او ما كاينش شي دخان بلا عافية. غادي نمشيو لو نيميرو 10. attention à ce numéro 10. راه اذا كان بيان بريباري، موجود لهاد الكورسة هادي، راه il peut être dans les deux، او اضعف الايمان dans les trois، مي يكون بيان بريباري. راه الا كان بيان بريباري هاد لو 10، راه الا ما كان يكون دوزيام، ما كان دوزيام يكون تروازيام. دونك اتونسيون، هاد لو 10 الا كنعاود نقولها لكم، الا كانوا موجدين وماليه مزيان
لهاد الكورسة هادي كونوا على يقين، يا اما يضرب الراس يا يكون دوزيام يا يكون تروازيام. دونك خوتي خواتاتي تصبحوا على خير، الله يسر لكم الامور، الله يجيب التيسير. دعواتكم لاخوكم فتحي حسن كالعاده، ودعموا القناه ديالكم بلا جيم وبالبارطاج. تصبحوا لي على خير، الله يوفق الجميع، والى اللقاء ان شاء الله في فرصه